أنا سعاد حسني، سندريلا الشاشة اللي الناس حبت ضحكتها وغنوا معاها وفرحوا بأدوارها. بس نادرا جدا اللي وقف وبصلي في عيني وسألني: أنت كويسة؟ تعبانة؟ محتاجة حد يسمعك؟ أنا بنت من حي بولاق، كنت طفلة بسيطة بتحب الفن، بتحلم تغني، ترقص، تمثل، تعيش الحكايات مش بس على الشاشة لكن في الحقيقة كمان. بس الحقيقة كانت أقسى من أي دور مثلته. أنا اشتغلت وأنا صغيرة، فرحت الناس، نجحت، تصدرت المجلات والشاشات. بس كان دايما جوايا إحساس إن في حاجة ناقصة. كبرت وسط الشهرة، وسط التصفيق، لكن لما الكاميرات تطفي كنت بقعد لوحدي، أعد الأيام اللي فقدت فيها الأمان. حبيت وتحبيت، لكن الحب الحقيقي كان نادر، واللي استغلني جرحني باعني كانوا كتير. دخلت علاقات كتير وأنا بدور على راحة. كل مرة كنت فاكرة يمكن دي تكون البداية الجديدة، بس كانت غالبا بداية جديدة لجرح تاني أعمق وأقسى. اتعرضت لضغوط، لاستغلال، لإشاعات ما كانتش بترحم. الكل كان بيتكلم عني بس محدش كان بيسمعني. وفي لحظة قررت أختفي. سافرت لندن، مش علشان أهرب لكن علشان أضمد جروحي. كنت بتعالج وبكتب. كنت بكتب. كنت ناوية أطلع كل اللي جوايا، من أسرار فنية لشهادات صادمة لحكايات كانت هتزعج ناس كتير. ما كنتش خايفة، كنت مستعدة أواجه الكل، بس بسلام، بكلمة، بحقيقة. لكن في ناس كانت شايفة إن صوتي خطر، وإن سكوتي أغلى من أي اعتراف. وفي يوم 21 يونيو 2001 بيقولوا إني انتحرت، بيقولوا إني زهقت من الحياة. لكن الحقيقة أنا ما كنتش ناوية أموت، أنا كنت ناوية أبدأ أتكلم، أبدأ أعيش، أبدأ من جديد. أنا وقعت من الدور السادس، من شباك ستوار التاور، بس في قلبي كنت واقفة، مش ساقطة. كنت بحارب آخر مرة، بس الخوف كان أقوى مني. أنا سعاد حسني، ما انتحرتش، أنا اتقتلت بصمت، بخوف الناس، من صوتي، من قلمي، من حقي إني أحكي. لكن يمكن جسدي اختفى، بس ضحكتي لسه عايشة، وأفلامي لسه بتنور البيوت، وحكايتي لسه بتوجع قلوب الناس اللي بتحب بصدق. أنا سعاد، السندريلا اللي ضحكت وحبت وتألمت، واللي هتفضل دايما حاضرة في الوجدان، مش في الصور بس.